जी, सबसे पहले तशरीफ लाएंगे मुसाहिब नंबर 5। आप पढ़ेंगे पहला सवाल। क़द ख़सिर अल्लज़ीन कज़्ज़बू बिलिक़ाइल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़द ख़सिर अल्लज़ीन कज़्ज़बू बिलिक़ाइल्लाह हत्ता इज़ा जाअतहुमुस साअतु बग़ततन قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون وما الحياة الدنيا إلا لهو ولعب ولهو وإن تؤمنوا وتتقوا وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين। बस दूसरा सवाल। قالوا اتخذ الله ولدا سبحانه هو الغني। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا اتخذ الله ولدا سبحانه هو الغني له ما في السماوات وما في الأرض إن عندكم من سلطان بهذا أتقولون على الله ما لا تعلمون بلى من كسب سيئة قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم لا يكن أمركم ثم قضوا إلي ولا تنظرون। ये गलती 8 लाइन के बाद है तो इस पर नंबर जब्त न किए जाए। आप पढ़ेंगे तीसरा सवाल। क़द कानत लकुम उस्वतुन हसनतुन फ़ी इब्राहीम वल्लज़ीन मअह। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم। قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله
كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد. बस ومن يتولى क्या कायदा होगा? इदगाम माल गुन्ना होगा. ता का मखरज बयान कीजिए. ता का मखरज जुबान की नोक और सनाउलिया की जड़. जाइए तशरीफ लाएंगे मुसाहिम नंबर 22.